السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 ساعتي شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته ساعتي شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته الله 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 فمحمدنا هو سيدنا
لنا هو سيدنا وأعز لنا بإجابته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله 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 الله